بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحملهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم. لا يحملهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده. وعدا علينا إنا كنا فاعلين. لا يأكلهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا. لا يحملهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح إذا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا
صدق الله العظيم.